بغيت نسولك اخويا المغربي، انت اللي كتقول لي ودي عايش في اوروبا، عايش احسن من المغرب، وكتقول لي ودي انا كنربح 2 المليون، واخا تبقى تخدم انت في المغرب حياتك ما تجمعش 2 المليون. خويا، حنا كاملين المغاربة حنا ما عندناش 2 المليون، بوحدكم نتوما في اوروبا اللي عندكم 2 المليون. انا لا اعمم، ولكن انا كنهضر مع شي ناس اللي كيقولوا بان عايشين في المغرب، عايشين في اوروبا احسن من المغرب. انا بغيت نسولك على العيد، واش دابا العيد الكبير على الابواب، واش انت كتعيد في اوروبا كتعيد بحال المغرب؟ لا. الا كنت كتقول انت كتعيد في اوروبا وعايش السعادة وعايش النشاط، ملي تذبح الحولي ديالك ديروا على كتافك وطلعوا في الدروج في العمارة اللي ساكن فيها ودخلوا للدار ديالك، والله حتى تصيب البوليس جاو موراك معتقلينك 3 شهور د الحبس. ايه عمي ديالي. وإلا كتقول انت عايش السعادة في اوروبا وكتقول اودي كتعيد حسن من المغرب وكتقول عايش حسن من المغرب، امشي شعل النعمة سيدي.